ملعب رادس احتضن الديربي 117 بين النادي الافريقي والترجي الرياضي التونسي. الافارقة اختاروا انهم يبداوا اللقاء بتكريم المدافع السابق لباب جديد لطفي المحايسي. هذا رد جميل، معناها انا خاطر لعبت، معناها عملت فترة باهيه في النادي الافريقي، توجت، عطيت للنادي الافريقي، معناها لفته كيما هذه معناها نفرح بها انا كيما نفرح لو كان يتفكروا برشا ملاعبيه اللي الجمهور نساهم. الحضور السياسي كان لافت بتواجد مصطفى بن جعفر وسمير ديلو، وجماهير الافريقي تصنع الحدث كالعادة بدخله مميزة. مع انطلاق اللقاء ترجي بدر بالهجوم، الفرصة الأولى أعلن فيها الحكم على تسلل، والفرصة الثانية تضيع مع بن منصور. المهذبي يتحرك كما يلزم، مرر للعكيشي لكن الدفاع الإفريقي كان موجود. 20 دقيقة لعب، مدرب الترجي اسكندر القصري يضطر لإدخال عبود مكان بن منصور. دقيقة 25 تجيب جديد لفريق باب جديد، أول فرصة للذوادي استغل تمريرة من الزيتوني ووقع على الهدف الأول في اللقاء. الترجي رجع بقوة للهجوم بفضل محمد علي المهذبي، تسديدة طالب فيها بضربة جزاء لكن الحكم عادل الصغير يطلب المواصلة. كرة شمس الدين الذويدي تضرب على العارضة وتسديدة عبود في يد خيدي لينتهي الشوط الأول بتقدم الإفريقي 1-0. بنفس سيناريو الشوط الأول تنطلق الفترة الثانية، الترجي بادر بالهجوم، مخالفة ما عرفش يستغلها العكيشي. فرصة ثانية واليعقوبي يتدخل بامتياز. أول تغيير الإفريقي دخول الهذلي مكان ماهر الحداد، بينما الإطار الفني للترجي يختار دخول يانيك مكان البليلي المصاب. تغييرات ما جابتش جديد بما أن ما شفناش برشا كرة، كثرة التدخلات والاحتجاجات أمام الحكم الصغير. الدقيقة 25 كرة رأسية من يانيك والتخيلي ببراعة للركنية. الهجومات المعاكسة كانت خيار الإفريقي بالاعتماد على سرعة الذوادي وجابو. بعد الهجمات المعاكسة جاء سلاح الكرات الثابتة، الذوادي حاسم مرة أخرى يسجل الهدف الثاني ويمنح فريقه أسبقية مريحة. رد فريق باب سويق على الهدف كان ضعيف، زوز تسديدات من عبود والمساكني دون فاعلية. النتيجة النهائية انتصار الإفريقي، الهزيمة الأولى في الموسم للترجي وصدارة الترتيب. نتصور معناتها البونتو معناتها الثاني، انا واحد من الناس ما عاودتوش، معناتها نتصور معناتها مردود معناها باهي من وسيم، خاطر عنده مده ما لعبش معناتها compétition، ما يملوموش نحن نراجعوا معناتها l'équipe كاملة، ما كناش معناتها en forme à part معناتها زوز ثلاثة جوات معناتها عندهم l'envie باش نربحوا، واذا ما عندكش l'envie باش تربح معناتها ما تنجمش توصل. والله غالب جينا بونتو على حساب غلطه، كنا حاضرين ما كناش باش نمركيو، جات résultat خايبة، ان شاء الله الجاي خير وان شاء الله نخدم على رواحنا ونحسن ترجي دوري. سمعنا قبل كل شيء البريمات تحت الدوش، صح ولا؟ والله ثم prime intéressante، prime royale pour un match exceptionnel، donc une prime exceptionnelle. Bon اسال الجوارات. لا ما والله اسال الجوارات، اهم حاجة مش هذايا، اهم حاجة هو الربح، فهمت؟ قاعدين نقوموا ب entame معناها نتاع saison باهيه، صحيح ماناش قاعدين نقنعوا من ناحية الاداء، ولكن قاعدين ننتصروا. تدخل تلقى تصويره الاسعد الورتاني وانت كورت معاه. يعني المرحوم واحد كل غصة في القلب. الحمد لله جا الربح نديو اللي هو باسم اللاعبيه الكل. جاب زوج بونتويت من عندك. وان شاء الله نديو له championnat ان شاء الله، خاطر يستاهل ولعب في ال club بقلب ورب. نجم نقولوا victoire méritée النادي الافريقي ولا؟ Bon victoire méritée ما نقولش victoire méritée، تشوف انت تلعب بجمهورها en plus عندنا penalty première mi-temps ما عطاهناش واضحة. L'arbitre عنده زفاره في يديه وتدخل في الشط يلعب، يغزر منه، ما فاهم حتى شيء. اللعبة تلعب وما فاهم حتى شيء. جاهم des occasions ضيعناهم، حطيناهمش في ال filet. جاهم بونتو هو deuxième mi-temps، coup franc بونتو. فما duel بينك وبين خالد القربي. تي قربي يلعب على روتانا سينما، معناتها c'est pour ça، هذاك علاش ما حبش يتكلم. خليني وسيوب، خلينا نخدم على روحي، يرحم بوك. انت شبيك خليه يصوروا، شبيك صوروا يا ولد، انا نخدم على روحي.